معانا اليوم نوكيا 8.3، وهذا الجهاز واقف تماما مش راضي يشتغل. الجهاز اجاني من دولة خارجية، اجاني قبل مرة بعثوا لي جهاز وعملته، وعلى هذا الاساس ودوا لي الجهاز الثاني من دبي. الشركة بدبي رفضت تستلم هذا الجهاز، عطله خفيف كثير، لانه اذا كان نفس العطل السابق اللي انا اشتغلته راح يكون نفس العطل بهذا الجهاز. بداية شباب احنا راح نتبع من البداية للنهاية عشان نعرف كيف بدنا نشخص هيك عطل بيكون جهاز ميت تماما مش راضي يشتغل. طبعا شباب اول خطوة بدك تفك الباك، بعدين بدك تفتح الجهاز مثل ما انتم شايفين. انا راح اركب اليو اس بي فيه، ومتأكد انه التايب سي عندي جايب ال5 فولت 100%. ممكن يكون عندي قاعدة الشحن اللي تحت هذا البراغي هاي، ممكن يكون القاعدة، ممكن يكون اليو اي كلها، ممكن يكون هذا الشريط اللي بيطلع مباشرة على الجهاز، تمام، اللي بيغذي مباشر ال5 فولت للبورد العلوي. طيب انا بدي اتاكد انه الجهاز شغال او لا، بروح بحطه على الباور سبلاي وبشغله. اذا اعطاني سحب واشتغل الجهاز بكون خلص مشكلتي بدائره الشحن. اذا ما اشتغل الجهاز انا هون بتوجه مباشر لاصلاح البورد. الطريقه اللي انا راح ابلش فيها هي نفس الطريقه اللي انا ذكرتها من شوي، عشان نتاكد انه العطل مش من الشريط هذا اللي موجود عندنا، ولا من اليو اي، ولا من قاعده الشحن. انا بروح مباشر بحط على وضع الدي سي 20، شايفين، ومثل ما شفتوا بطعج الفلاته هيك عشان اني اقيس عليها ال5 فولت واشوفها جايه 100% ولا في عندي خلل. بروح انا هيك، هذا اول جنب وهذا ثاني جنب، وبحاول اشوف على الافوميتر. هاي ال5 فولت جايه عندي تمام 5.1.60، يعني الفولت جاي على القاعده تمام. طب انا شو هسه لازم اعمل؟ في خطوه ثانيه، لازم اروح اقيس البطاريه. الخطوه هاي لازم نقيس البطاريه ونشوف كم فيها 2.5، فمستحيل الجهاز يشتغل على 2.5. راح نروح نفزز البطاريه، يعني ننعشها على الكامل ونرجع نفرجيكم شو اللي اشتغلنا فيه. بعد ما انعشت البطاريه بروح بركب القاعده، بروح بركب الكونكتر وبركب الشاحن مباشرة. بركب الشاحن وبركب الكونكتر. لاحظوا عندي 19%. خلينا نشوف لوين بده يطلع الجهاز. انا ممكن اشغله لكن ما بعرف انه الجهاز في عليه شغلات خاصة، يكون في صورة او في خلفية، الجماعة ما بدهم اشي يظهر. خلينا نشغل الجهاز. طبعا شباب انا معطيك هيك على الاخر، خلينا اشغله كامل واشوف الجهاز كيف بده يصير معنا. ملاحظين اشتغل الجهاز، كتب نوكيا، والآن الجهاز في عليه خلفية ما بدنا حدا يشوفها. هلا هيك الجهاز اشتغل وعليه رمز واموره تمام. طيب الآن هو بشحن بعده 19%، لاحظين، وانا حاطه على شحن فاست شارج، يعني الجهاز مش راضي يشحن لحد الآن، مش راضي يشحن. طب وين المشكلة؟ خلينا نروح سوا. لاحظوا معي، خلينا نمشي بالمشكلة صح. بدي اقيس انا ال5 فولت. انا علشان اني اقيم ال5 فولت واعرف وين نقاط التيست بوينت، يعني انا بدي اقيس 5 فولت، بدي اشوف ال5 فولت جاي عندي، لازم اروح اقيسهم وين؟ على واحدة من هاي النقاط التيست بوينت اللي موجودة عندي. خليني اروح مباشر بحط الارضي على اي ارضي، يعني الاحمر على اي ارضي او الاسود، يعني ما بتفرق تقريبا. انا حاطه هون الاسود، وبدي اروح اقيس هون ما عندي فولت. طيب هون كمان هون ما عندي، هون ما عندي، هون عندي 81، هون عندي 0، هون عندي، لاحظوا معي عندي الفولت هون قليل جدا، يعني 3.2 معناته الجهاز ما عم بيشحن وهمي. تمام. طب انا كيف بدي اتخلص من موضوع الشحن الوهمي؟ ركزوا معي شباب. اول ما فتحت انا لاحظت اني انا قست ال5 فولت موجوده على هذا الكونكتر، فانا شو بريت قاعده الشحن، بريت اليو اي، بريت هذا الشريط نفسه اللي موجود عندي، بريته كمان على قاعده الشحن بحيث انه تكون اموره سليمه 100%. تمام. طب انا هون لسه ما عرفت وين المشكله، الجهاز بيشحن وهمي. طيب اذا بتتذكروا اول الفيديو انا رحت قست 5 فولت على هاي النقطتين، رحت طعجتها هيك وقست عليها ال5 فولت، ولما قست على نقطة التيست بوينت اعطاني 3.40 وهون اعطاني 5 فولت، فمعناها الخلل وين؟ راح يكون بالكونكتر هذا اللي بيوصل ال5 فولت. طيب خليني ارجع اتأكد واكبس ايدي. تمام، اكبس ايدي هيك ومنركب الشاحن. انا الان ركبت الشاحن، بدي اكبس ايدي هون واحاول اشوف ال5 فولت بتظهر على هاي النقطة. بدي احاول اشوف ال5 فولت هون عندي لازم تظهر. طبعا انا كابس بمين؟ كابس بايدي، لاحظوا كابس بايدي على الكونكتر
وحاطط الارض الاحمر على الارضي، وانا عم بقيس هون. لاحظوا اعطاني 4800، يعني ارتفع، كان عندي 3400 الان 4800. طيب شو الحكي هذا؟ يعني شو نستنتج انه المشكلة عندي بالكونكتر. طيب خلينا نرجع نضغط عليه ضغطة اقوى ونشوف كم بيجيني الفولت. الان عندي 5.1. لاحظوا شباب 5.1. طيب شو استخرجنا من هذا الكلام شباب؟ شوفوا الان العطل سهل جدا، لكن بدك فني انه يكون عارف هاي الامور يشخصها. الان انا شوفوا شو راح اعمل. في عندي تعويض، راح اعمل تعويض للكونكتر. طب انت ما عندك كونكتر وما عندك بديل هذا الكونكتر. انا الجهاز السابق بدلت له كونكتر وبدلت له كل شيء وما اشتغل معي الا لحتى عملت هاي الحركة. لكن الحركة الان اللي بدنا نعملها غير اللي عملناها سابقا. بدي انتقل مباشر. شوفوا شباب هذا الجهاز ما له قطع بالاردن، والجهاز هذا ما نزل بالاردن، نازل بس بدبي وبعثوا لي اياه من دبي. لكن طالما الشركة رفضته والجماعة بدهم الجهاز بدهم يشغلوه، انا كيف بدي اعمل؟ لازم الاقي وسيلة بديلة. يعني كونه ما في قطع بدي احط وسائل بديلة، اللي هي اني امد سلك بحيث انه السلك ما يكون متلامس او ما يكون عامل تماس مع الارضي او مع اي مكون ثاني. تمام. من وين بجيب ال5 فولت؟ انت حر، بتحب من تحت من اليو اي، بتحب من وين؟ من نفس اليو اي اللي موجود عليها ال5 فولت. انا بدي اجيبها من هون يا سيدي، من هاي ال5 فولت من نفس اليو اي. كيف من نفس اليو اي؟ لاحظوا عندي بالنظر لو بعمل لك زوم على الكونكتر، لاحظ معي هاي ال5 فولت اجت عندي على هاي النقطة. طب وين مسارها؟ هذا هو مسارها. تمام. هذا هو المسار اللي موجود عندي هون. فانا بدي اروح احفر من هون، اودي من هاي النقطة مباشر لهاي النقطة. لاحظوا وين النقطة اللي بدي اودي لها؟ من هاي النقطة الى هاي النقطة. شايفين؟ يعني بدي اودي سلك من هون لهون. يعطيك العافية. لانه الكونكترات هاي ضعيفة جدا وبتضرب، وانا ما عندي بديل وانت ما عندك بديل يا سيدي. انو اسهل تبدل كونكتر ولا تمد سلك بسيط وشغلتك علمية ودقيقة 100%؟ انت لما بتمد سلك انت هون عوضت شعيرات هم حاطينها، والشعيرات هي بتضرب مباشر. اما السلك اللي انت بتمده بيكون اقوى وافضل بكثير، بعمره الشاحن ما راح يفصل معاهم. تمام. ركزوا معي شو راح اعمل. لاحظوا معي يا شباب، انا بدي احفر ال5 فولت بهذا المكان. بنجيب قصدير درجة حرارة الانصهار تبعه 183 معجون قصدير. حطينا هاي النقطة. تمام. طيب شو السلك اللي انا بدي استخدمه؟ السلك 0.2. تمام. اللي متداول واللي الناس اغلب الفنيين بيستخدموه. هذا سلك معزول، يعني مع انه معزول انا الان راح ارجع اعزله بيو في وسولدر ماسك عشان اني اكون عارف حالي اني انا هيك شغلي 100%. شايفين كيف التحمت هاي النقطة؟ لحمناها. طيب انا بدي اخذ ال5 فولت. بالاول بروح بعري راس السلك لانه عليه مادة عازلة، بروح بركب. طبعا هو التحم لكن مش بالطريقة اللي انا بدي اياها، عشان نكون متأكدين بنشده هيك بنلاقي انه اموره طيبة. طيب انا الان شو بدي اعمل؟ شوفوا لوين راح يجي الكونكتر. شايفين نقطة الحام وين؟ بعيدة كل البعد عن الشاصي، عن هاي النقطة، عن الشاصي هذا. شايفين؟ بحيث انه تكون انت عم تشتغل شغل ما في ولا 1% من الخطورة. هذا هو التب الحراري، حطيته انا هون. بدي اياه يعزل بقدر المستطاع، يعزل لي المنطقة هاي، بحيث انه انا لو بدي استخدم النقطة هذيك والحم عليها انه يكون عازل لي اياها 100% وما يعمل لي اي كارثة او اي مصيبة. طيب انا هيك خلصت. تمام. لازم اني اروح الحم النقطة الثانية. طب النقطة اللي بدنا نعزلها كيف رح نعزلها؟ لاحظوا شباب، مثل ما اتفقنا، يعني مثل العادة ما بدها اشي. سولدر ماسك او جرين ماسك، بطمس يعني بشيل المادة بحيث انه ما تعمل تلامس. شايفين؟ ملاحظين؟ هذا هو ضوء اليو في، وانا الان بدي اضطر اني اتركه لمدة بسيطة.
طبعا انا على انه يكون جاهز لازم اروح اقصدر النقطة اللي انا بدي اوصل عليها ال5 فولت اللي هي هاي، شايفين قصدرناها. وجهزناها على 24 بحيث انه السلك نلحمه بهذا المكان. ممكن شباب حدا يقول لي طريقتك مش كويسة، مش علمية، مش كذا. يا عمي كلامك سليم، كلامك سليم، لكن انا ما في بديل. انا ما عندي كونكتر مثلا، او ما عندي، احنا ليش اسمنا فنيين؟ اسمك فني معناته بدك تلاقي بديل القطعة، تخترع من راسك، تخترع من اجرك، من ايديك، تصطفل. دبر راسك، انت بدك تدبر راسك، لكن انت بتعمل عمل مش خطير ولا بيضر الهاتف، بتشتغل هذا اللي انا بقول لك عليه. ممكن حدا يقول لي بلاش ما امد سلك، بلاش ما امد كذا، بروح بجيب كونكتر او بجيب يو اي او بجيب كذا. لا حبيبي، ما في يو اي ولا في له. هذا الجهاز عنا قطع بالاردن، ولا جهاز نزل منه بالاردن، فانا لازم اخترع، لازم امد سلاك، لازم اعمل كذا. تمام؟ لو انا متوفر هاي القطع هون اكيد انا بوفر على حالي هذا العمل، وممكن ارفع التكلفة على الزبون. بس ليش؟ طالما انا بقدر احل المشكلة واصلا شغل الفني اذا كان دقيق بيكون افضل من ما تجيب له فلات، او افضل ما تركب له كونكتر ويرجع نفس العي ونفس المشكلة بعد فترة من الزمن. فانا هون بختصر على حالي وبروح بمد هذا السلك وبقويه وبعزله وخلص. يعطيك العافية، أفضل من سلك الشركة المصنعة اللي هي بتكون ماديته، وخلص سلامتكم. يعني خلينا نشوف إنه بيطلع عن 20%. صار 21%. تمام، 100%. أنا حاطه على شاحن فاست شارج بيدعم على الشحن السريع. خليني أشوف. لاحظوا شباب صار 22%. وبتمنى لما بقول لك اعمل شير انت كمان لك اجر انه بتودي معلومة، مش بس انا، انت بتودي اجر للناس كلها وبتكسب اجر من رب العالمين، لانك عم بتودي علم للناس ما مستحيل يعطوك اياه بالمراكز. هذا الشغل، وودي الخير للناس، والله يعطيكم الف عافية.